يعتقد الكثيرون أن على المرأة الحامل أن تأكل عن شخصين، لكن ما صحة هذه المعلومة؟ لازم النوعية تبع الأكل تكون منيحة كرمال لا تتغذى، مش الكمية. يعني أول تريمستر، أول 3 أشهر من الحبل بتضل المرأة عم تاكل ذات الكانتيتي اللي كانت عم تاكلها من قبل، يعني ما بنزيد ولا شيء على أكلها. بثاني 3 اشهر بنزيد تقريبا شي 350 كالوري على الاكل اللي كانت عم تاكلهم، يعني هن تقريبا ماشي بيطلعوا ساندويش لبنه مع خضره. بنرجع اخر تريمستر، اخر 3 اشهر بنرجع بنزيد شي 100 كالوري عليهم، يعني بتكون عم تزيد عن هي من ما بتاكل اجمالا شي 450 كالوري. بالنسبه لاكلها اليومي في عنا اكيد لازم تاكل منيح خضره وفواكه، وفواكه مجففه كمان. لازم تاكل قصص فيها الياف، يعني مثل الخبز الاسمر كرمال تطري لها معدتها اكثر. لازم تخفف كافيين كتير، يعني شي 200 ملي جرام بالنهار، يلي هن بيطلعوا تقريبا فنجانين. تعاني المرأة الحامل من عوارض صحية عدة، بإمكانها من خلال نظامها الغذائي الحد منها. بنشوفهم عندي كتير، بيكون في عندها بتلعى نفسها، بيكون في عندها كونستيباسيون، بيكون في عندها دياريه. هول الاشياء كلهم بدها فيها يعني تساعد حالها بالاكل كرمال لا تخفف منهم. يعني مثلا اذا كان في عندها لعين نفس لازم تاكل الخبز الناشف، يعني تقسم تاكل الخبز الناشف لحاله والليكيد لحاله، ما تاكلهم مع بعضهم كرمال لا ما يلعوا لنفسها. وكمان اذا كانت عم تستفرغ كتير مهم انه تشرب مي منيح كرمال لا تعمل ريهايدريشن. هلا اذا كان في عندها مشاكل كونستيباسيون اكيد احسن انه تاكل فواكه وخضره اكثر من ما هي عم تاكل عاده. بدها تكون عم تاكل الياف، وبدها تكون عم تشرب كمان مي كتير منيح كرمال لا تطرى معدتها كرمال كونستيباسيون. هلا في حال كانت عم تعمل دياريه بدها تاكل اكل عنده فيه بكتين اند جامز اكثر، يعني مثل اكثر شيء نحن بنعرف الموز بشد المعده، في الرز الابيض، في عنا البطاطا المسلوقه، هول كلهم بشدوا المعده. هلا في حال كانت عم تعمل حرقه لازم تصغر البورسيون تبع اكلها كتير، يعني بدل ما تكون عم تاكل وقعه الغداء هالقد نصغر شوي شوي شوي، يعني كل شي ساعه مثلا تاكل شوي ميلز صغار. تكون بطنها مليان من بعد ما تكون اكله، ما تنام على ظهرها، اوكي، كرمال لما يرجعوا الاكلات ويعملوا لها حرقه. وقتها تكون نايمه تقب شوي جسمها كمان كرمال لما يرجع الاكل. بعد اكتساب كيلوغرامات عدة خلال فترة الحمل، كيف بإمكانها خسارة هذا الوزن الزائد بطريقة أسرع؟ فبدها تكون عم تاكل اشياء هيلثي وتنتبه شو عم تاكل، تعمل سبور منيح، واهم شيء واكثر شيء بيساعدها كرمال تخسر هذا الوزن هو الرضاعه.